السلام عليكم. اليوم في هذا الفيديو ان شاء الله نحاولوا نطرقوا او لا نديروا التتمه ديال ليكسبليكاسيون ديال ليزيتيك. اليوم هما لي طابلو دانفورماسيون كومبليمونتير، واليوم ان شاء الله وصلنا للطابلو نيميرو 2. وهنا غنشوفوا العلاقه اللي كاينه بين الطابلو نيميرو 1 في لابارتي ديال الباسيف والطابلو نيميرو 2، وبالتحديد غنهضروا على لو كابيتال سوسيال. دونك الكابيتال سوسيال كي فيغور في هذاك في لابارتي ديال الباسيف ديال لو بيلون. شوف شنو هي العلاقه اللي عنده ديريكتومون مع لو طابلو نيميرو 2. هنا نحاول نخدموا على واحد ليكزامبل. دونك نشوفوا هذا ليكزامبل ديال واحد السوسيتي اللي هي وهميه، نشوفوا بان هاد لا سوسيتي دونك كان عندها واحد لو كابيتال ديال 2600 في هاد لاني ان، مي في لاني ان موان 1 كانت عندها 2,410,000. Ce qui fait هنا il y a un changement, il y a une augmentation de capital. Donc هاد l'augmentation de capital كما تعرفوا دونك ضروري انها خصها تكون بين بروسيدور اللي هي جوريديك. دونك هنا عندنا لو بي في ديال لاسومبلي جينيرال اكسترا اوردينير اللي دار وتفاهموا فيه لي زاسوسيي انهم باش يرفعوا من هذا راس مال. دونك يديروا لنا augmentation de capital بان مونطون ديال 180,000. دونك داكشي اللي خلى كنا كان لو كابيتال في ان موان 2,410,000 وحاليا ولا 2,600,000. دونك هذا الشيء يقدر فهمناه بان هنا كاينين اوغمونطاسيون دو كابيتال وممكن تكون ان ديمينيسيون دو كابيتال. دونك في هذا الاكزرسيس عندنا ان اوغمونطاسيون دو كابيتال، مي في ليكتور دو بيلون ها لانفورماسيون عندك. دونك عندك ان اوغمونطاسيون دو كابيتال، مي مازال ما عندكش لي زانفورماسيون اللي هذا الكابيتال شحال من اسوسيي او لا اكسيونير فيه، وشحال من اللي تزادوا لي بار ديالو او لا اللي ما تزادوش لي بار ديالو. دونك هنا ما يمكنش تعرفهم من خلال من خلال الباسيف ديال البيلون. هذاك الشيء علاش كنضطروا اننا نمشيو للطابلو نيميرو 12. الطابلو نيميرو 12 هو اللي يعطينا دي زيكسبليكاسيون او لا دي زانفورماسيون كومبليمونتير باش نفهموا اكثر، باش نفهموا هاد 2,600,000 اللي كانت شحال من اكسيونير ولا شحال من اسوسي فيها على حساب. دونك تنهضروا على لي زاكسيونير الا كانت عندنا اون سوسيتي انونيم، وتنهضروا على لي زاسوسي الا كانت عندنا اون ساريل. دونك نعتبروا هذه ستين ساريل. دونك هنا بغينا نعرفوا شحال من بيان سور شحال من اسوسي عندنا في هذا الكابيتال. دونك كان توجور الطابلو نيميرو 12 هو اللي فيه لي زيكسبليكاسيون ديال هادشي كله. دونك الطابلو نيميرو 12 كيكون على هذا الشكل هذا. دونك état de répartition de capital. دونك هنا تيكون لو نون لو برينون لا ريزون سوسيال ديال لي برينسيبو اسوسي. وهنا تنهضروا على لي برينسيبو اسوسي في الحاله الا كانوا اكثر من 10 ديال لي اسوسي. دونك ما يمكنش تحط كلشي هنايا. دونك الا كان بلوس كو 10 كتحط غير العصا الاولى اللي عندهم نومبر دي بار طالع. دونك لي زوتر ما غاديش ديرهم. دونك كدير هنا والاكسبليكاسيون هي عندكم هنا. كون لو نومبر دي اسوسي est inférieur ou égal à 10, l'entreprise doit, donc c'est une obligation, doit déclarer tous les participants au capital. Dans les autres cas, il y a lieu de ne mentionner que les 10 principaux associés par ordre d'importance décroissante. Donc voilà. Donc هذا الطابلو هذا قلنا par exemple عندنا 4 associés. عندنا monsieur David اللي عنده في l'exercice précédent كانت عنده 8,100 بار. عندنا مدام كزافي عندها 3,500 بار، و مسيو ميشيل عنده 7,300 بار، و مادموزيل لارا عندها 5,200 بار. دونك لو توتال ديال هاد لي بار سوسيال هو 24,100. دونك الا خدينا هاد 24,100 افيك اون فالور نومينال ديال 100 درهم لكل بار، دونك كتعطينا هاد لو كابيتال اللي كان عندنا ديجا. دونك لو كابيتال اللي كان عندنا 2,410,000. دونك التقسيم ديال هاد 2,410,000 ديال الكابيتال دونك ها هو فين جا. دونك كل واحد عنده لي بار ديالو. فاش كنجيو لاني ديال ان بلس 1 اللي ولا لو كابيتال 2,100,000، ستادير كانت عندنا اون اوغمونطاسيون دو كابيتال. دونك ولا هنا كل واحد تشونجاو ليه لي بار ديالو على حساب. دونك ولا مسيو دافيد اللي كانت عنده 8,100 ولات عنده 8,575. مدام كزافي كانت عندها 3,500 ولات عندها 3,900
7675. Monsieur Michel كانت عنده 7300 ولات عنده 7775. et mademoiselle Lara كانت عندها 5200 ولات عندها 5675. دونك الا جمعنا التوتال ديال هاد لي بار كيعطينا 2,100,000 اللي هو لو كابيتال ديال هاد ليكزيرسيس هذا. دونك هنا بيان سور عندنا لا فالور نومينال. دونك لا فالور نومينال في ديبي ديكزيرسيس ماشي هي لا فالور نومينال ابري بيان سور بليزيور اكزيرسيس. دونك هنا كنديرو لو كالكول ديال لي تيتر او لا ليفالياسيون ديال هاد لي تيتر. دونك الا كان دي بينيفيس ان واحد اخر اللي غيدخل معايا اسوسي بيان سور ما غاديش يدخل معايا لا فالور نومينال باش دخلت انا النهار الاول بصونديرا باغ اكزومبل. دونك يدخل افيك اون ايفالياسيون اللي كدار لي تيتر. وهنا كاين دي اكسبير سبيسياليزي في هذا لو دومين ديال ليفالياسيون. دونك خصك ترجع لي بيلون تشوف لاكتيفيتي تشوف لي ريزولطا. دونك تعاود ايفاليي لا بار شحال ولات كدير. هنا لو مونطون ديال لو كابيتال عندنا سوسكري ابلي ليبيري. بالنسبه لهاد الحاله ان كلشي هاد لي بار سون هاد لي سون سوسكري اي ليبيري. دونك هذا موضوع اللي بغيت تعمق فيه او لا اللي مازال عنده مشكل فيه دونك غيرجع لا كونطابيلتي سوسيتي. دونك لا كونطابيلتي سوسيتي هي اللي فيها هاد لو تريتمون ديال لي زابور. وهنا كنشوف هاد لو كابيتال باغ اكزومبل كان اللي هو جاب ان ابور ناتور ولا ابور نيميرير. دونك نتمنى ان هنايا نكون حاولت ما يمكن وضحت لكم. وغير كنصيحه دونك في لا براتيك راه كاين دي طابلو اللي ما تيعمروش. وهنا في الغالب تلقى دي بيلون دونك ما تعطوش الناس الاهميه لهاد لي بار ولا لهاد لي طابلو هادو. باغ كونطخ راه بلا هاد لي طابلو هادو راه ميمكنش تقرا لو بيلون. دونك لا ليكتور ديال لو بيلون تتكون تري ديفيسيل. سي فري كيما شفنا هنايا ان في لو كابيتال جيت ندير لا ليكتور دو بيلون فاش غنقول لك بان فوالا كانت عندي كان كابيتال ديال 2410 ولا درتي اون اوغمونطاسيون دو كابيتال ب 180000 ولات عندك 2600. مي ما نقدرش نقول لك معلومات اكثر. ما نقدرش نقول لك شنو هما لي زاسوسي اللي هنا شنو هما لي بار كل واحد شحال عنده بار شنو هو اللي هو اسوسي ماجوريتير. هاد المعلومات ما يمكنش الا ما عطيتيش ليا هاد لو طابلو نيميرو 12. دونك الاهميه ديال هاد الطابلو نيميرو هي هادي. دونك عطينا معلومات اضافيه باش نعرفوا هذاك لو كابيتال مناش كيتكون شكون هما الناس اللي كيديتيان هاد لي بار سوسيال. دونك هذا هو الاهميه ديال هاد لي طابلو. ونتمنى انكم تراجعوا قبل الواحد ما تيديتي هذاك لو بيلون ديالو دونك يحاول يشوف هاد لي زانفورماسيون. وبيان سور هاد لو مونطون كي فيغور هنايا ديال الكابيتال دو اتر كونفورم لهاد لو مونطون اللي كيفيغور هنا في لا بارتي باسيف. دونك ضروري ما يمكنش هنا تعطيني ان كابيتال ونجيو لهنايا الطابلو نلقى ان اوتر مونطون. دونك راه او نيفو ديال الفيشي ودي لا كونكوردونس ديال ليزانفورماسيون باش انك تحط داك الفيشي سو فورما اكس ال في لا بلاتفورم ديال لا دي جي راه اوتوماتيكمون يتبلوكا ليك او لا غادي يدوز ليك افيك افيرتيسمون. دونك في الحاله الا دات غيدوز افيك افيرتيسمون حيت ليزانفورماسيون ماشي هما هادوك. دونك حتى لهنا حلقتنا انتهت وموضوعنا في الفيديو المقبل ان شاء الله. الله يعاونكم.